معكم. اليوم غنطيب معكم شوكولات منزلي. غنحتاجو كاس من الحليب بارد، كاس حليب سائل بارد. غنحتاجو كأس من زيت بونو. غنحتاجو جوج دانون خاطر الشوكولا. غنحتاجو 12 حبة ديال الشوكولاط كحل وجوج طاشيات ديال بودرة ديال الكاكاو، وغنحتاجو واحد سكر فانيلا. بسم الله على بركة الله، صلوا على النبي وشوفوا معايا الطريقة. كما كتشوفوا معايا دابا ندوب ديك 12 حبة ديال الشوكولاط، شوكولا كحل. خديت كرتونة كبيرة درت ليها الماء، وعاد خديت كرتونة صغيرة ودرت عليها الشوكولاط بوحدو. دابا نخليه تاني كيذوب. كما كتشوفوا معايا الشوكولاط بدا تيذوب. ودابا غنضيف ليه دابا كاس من الزيت وينو، ومن بعد غنضيف كاس من الحليب بارد. ودابا غنضيف ليه طاسي ديال بودرة ديال كاكاو وسكر فانيلا كما كتشوفوا. ودابا غنضيف ليه دانون ديال الشوكولاط. بالنسبة للحليب كتضيفيه شوية بشوية، كتشوفي نتيا عين ميزانك، ونفس الشيء الزيت كتشوفي عين ميزانك. ودابا كنخلطو المقادير. ودابا راه خلطنا كلشي المقادير، خاص يكون ما هو جاري ما هو طحين. ودابا غنخوي العنبه. كما كتشوفوا هذه هي النتيجة ديال الشوكولاط منزلي. الا بغيتو double كتبقى اختيار، كتضيفي على حسب داكشي اللي بغيتي. كنتمنى تنال اعجابكم. من بعد غندخلو في الثلاجة. الا تخويه في العلبة خاطر يكون بارد، كتبقى هذه الملاحظة. نفتحوا راحة الجميع.